اهلا بيكم وفيديو جديد. النهارده معانا زي ما حضراتكم شايفين كده البلاطات البيوتك. طبعا هي فكرة مختلفة وجديدة بدل بديل الخشب. هقول لك كل تفاصيلها وكل قطعة بكام وبتركب بايه وطريقة التركيب والدهان. اهلا بيكم، معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. النهارده زي ما حضراتكم شايفين كده معانا البلاطات بتيجي متقفلة بنفس الطريقة كده. طبعا البلاطة دي 50 في 50. هقول لك تكلفة كل الحائط وهقول لك القطعة بكام. ال50 في 50 ب90 جنيه الواحدة. بتجيبها من العتبة من الرواع أو أي مكان ديكور. زي ما حضرتك شايف بتبدأ تاخد مقاساتها. انت حطيت البلاطة الأول، بعد كده بتشوف التانية محتاجة قد ايه، وبالصاروخ بتبدأ تقطع. طبعا بالصاروخ بتسهل عليك أحسن من المنشار وكده. بتبدأ تقطع كل الزيادات، انت بتاخد المطلوب منك زي ما حضرتك شايف كده. بتجيب المعجون اللي قدام حضرتك ده والعلبة السوداء دي من أنظف معجون في السوق. طبعا انت بتخربش كام جزء كده في القطعة زي ما حضرتك شايف كده. مكان ما انت بتحط المعجون بتعمل كام خربوش كده بحيث المعجون يمسك أقوى، وبتحط المعجون بتوزعه على الجزء ده لأن الجزء ده العالي هو اللي بيمسك. فانت بتحط عليه معجون وبتبدأ تثبت بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا مهم الزاوية دي اللي انت تظبطها لان دي العين بيبقى عليها وبتبقى ظاهرة جدا. لازم تقفلها كويس، لو هي مش مظبوطة معاك ممكن تحط لها مسامير لحد ما تنشف. طبعا ببدأ أثبت والرسمة يعني بتاعة البلاطات بتمشي بيها منظمة، مش بتمشي عشوائي. يعني نفس اللي بتبدأ بيه بتكمل بيه. بتبدأ تثبت كل قطعة. طبعا الجزء ده بياخد جالون معجون. وبتبدأ تقفل بقى بصلبة أو أي سكينة معاك حسب اللي معاك، يعني بتبدأ تقفل الفواصل أو بالبغل البلاستيك دي. طبعا بنبدأ نفتح مكان علبة الكهرباء زي ما حضرتك شايف كده، نفتحها براحتنا خالص. وبنفتح مكان أصغر شوية بحيث لما نيجي نحط الوش بيبقى بارز. والوش ده هندهنه نفس اللون اللي احنا هنشتغل بيه. طبعا اللون الأبيض زي ما حضراتكم شايفين كده. لو انت عايز تعمله أبيض هو بيجي أبيض. هترشه أبيض. لو انت يعني عايز تعمله لون تاني هتعمله اللون اللي يريحك، بس انت بتعمله ابيض، بيبقى ابيض الاول. وانت بتبص على الشكل العام وبتعمله حسب المكان. طبعا ده كان هيبقى انسب لون الاسود ليه، عشان كده عملناه اسود. بنبدأ نقفل الفواصل ولو في الجزء اللي تحت ده بحيث ان انت الشكل يبقى ممتاز. التقفيل ده مهم جدا اللي هو يتقفل بطريقة كويسة علشان لما يجي يتفنش. وادي شكل التقفيل بتاعنا وشكل البار. طبعا الإضاءة طبعا مديها شكل جميل جدا. البار ده خد 14 قطعة، الواحدة ب90 جنيه. أنا هحسبهم لك في الآخر بالظبط كام. وخد جالون معجون اللي هو اللزق بتاع البيوتك. الجالون ده تقريبا في رينج 100 جنيه، مش متأكد أوي بس هو في الرنجات دي أو ممكن يكون أقل. بنبدأ نصنفر، ومهم جدا ان انت تصنفر كويس جدا عشان الإضاءة مبينة الجزء. فانت لازم تصنفر كويس عشان الشكل كمان والتقفيل بتاعك يظهر. بعد كده بنجيب بلاستيك مط، لازم ياخد بلاستيك مط. الموضوع اللون ده مش فارقة بس أهم حاجة يتبطن الأول بلاستيك مط. بنبدأ نرش وش خفيف كده البطانة بتاعة البلاطات اللي هو البلاستيك المط. زي ما حضراتكم شايفين يعني المسدس ده كان مش متظبط قوي فأنا بدلته عشان هو ما كانش أحسن حاجة يعني. بنبدأ نرش زي ما حضراتكم شايفين كده بنفس الطريقة. يعني المسدس ده كان أفضل عشان كده، عشان لو حد خد باله إن المسدس اتغير. التاني كان فيه مشكلة. بنبدأ نرش زي ما حضرتك شايف كده البلاستيك المط. طبعا انت بترش وش خفيف لان انت لو غطيت وش تقيل مش هينشف وهيسيل منك.
فانت بترش وش خفيف، وهو كده كده الوش الاولاني ده مش بينشف بسرعة لان البلاطات بتبقى شبعانة، فبتديها وش وتسيبها لحد ما ينشف. بس مهم يكون بلاستيك مط. طبعا انت شايف فرق بين الاسود والابيض. طبعا اللون ده حسب المكان. بتبدأ ترش اللون المط الاسود. طبعا انت بتجيب 2 رتل مط ورتل ربع لامع او نص لامع. يعني لو نص لامع زي اللي احنا اشتغلنا بيه ده بيبقى شكله في الفينش زي الجلد كده في اللمعة بتاعته، والتضلعات بتظهر جدا. بس طبعا المهم اللي انت اول وش يبقى بلاستيك مط زي ما حضراتكم شايفين كده. بتدي وش وتسيب لما ينشف خالص، وبعد كده بتبدأ تشتغل زي ما حضرتك شايف كده البلاستيك النص لامع او الربع لامع حسب ما انت تحب. بتبدأ تدي بقى وش محمل شوية، والوش ده بيبدأ يظهر البلاطات والتضلعات ويشبع الحائط واللون يبدأ يظهر. طبعا ده اللي برشه طبعا ده بلاستيك، وهو أفضل حاجة يتعمل طبعا بلاستيك زي ما حضراتكم شايفين كده. بدأ يظهر واللون الأسود بدأ يظهر. وطبعا اللون الأسود مع المكان شكله شيك جدا. بنبدأ نشبع البلاطات بالطريقة اللي حضرتك شايفها دي. طبعا ده دهان مائي بلاستيك. زي ما حضراتكم شايفين انت بترش البلاطات دي بقى مش بتبقى محتاجة. طبعا الوش رشناه عشان يبقى نفس اللون. البلاطات ديت مش محتاجة اللي انت تدي وش تقيل. هي محتاجة تعيد عليها اكتر من مرة، يعني تدي وش خفيف زي ما حضرتك شايف كده، وترجع تفنشها تاني بحيث لما مفيش حاجة تسيل منك، وتسيبها تنشف وترجع تشبعها تاني. والوش التالت ده بدأ يظهر البلاطات عندنا وشكلها بيشيك جدا وواضحة قدام حضراتكم. زي ما حضرتك شايف كده الوش التالت ده بيفرق جدا. انت اديت وش بطانة وبعد كده بتدي 2 فينش نص لامع. زي ما حضرتك شايف كده اللون بقى يعني يظهر، ومع الإضاءة بيديك لمعة بسيطة. النص لمع مش بيبقى لميع قوي، بيبقى ضي كده وشكله بيبقى شيك جدا. طبعا ده ما بيتعملش لمعة كاملة لأن اللمعة كاملة مش بتبقى شكلها ظريف، يعني بتبقى ملفتة قوي. النص لمعة يا دوبك بتبان ضي كده زي ما حضراتكم شايفين كده. ده الفينش بتاعه. هسيب حضراتكم تتفرجوا على البار براحتكم، وأنا هقولك باختصار كده التكلفة بتاعة البار ده. 14 قطعة. القطعة ب90 جنيه، 1260، 100 جنيه معجون. 2 رتل دهان اسود ب200 جنيه. تكلفة كده الخامات بتاعة البار دوت هيبقى 1560 جنيه. طبعا البار جنبين، لو انت عندك جنب هيبقى اوفر طبعا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. اللايك ده هيفرق معانا جدا. ولو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.